مرضت، خديت الباك، ما فرحتش بيه بديك الفرحة نيت لحقاش مرضت. واخا هادشي قدر الله وقدره، ولكن اللي زاد ما اثر فيا من بعد هو ملي مات خويا في هاد الزلزال هذا، الله يرحمه. صافي، ودابا ان شاء الله كنتمنى من ربي الشفاء من عنده. سوف خطيت في غنيت مسورانيتني تجلن سجلتنا وكال صافي ارس غيو غير خطيت الصفخ سختي تصبر ويستينا في خديني نموت. يلا بحال الا وقعت شي ضرب باقي كنت تبدل طاحت. صافي لقيتهم خرجهم من ال chantier تما، لقيت ولدي حدا الوالد ديالي وهاد البنت عنقاتني كتقول لي با هادشي هذا قدر الله ما عندنا ما نديرو. عمني يعني دابا هي الشوف ديالها رجع لي صافي هي دي. دابا الدكتور قال لي سير تبادل الطبيب ديالك ورجع لنا، الا ما قبلك والو غادي نديوك للجويه.